You think you're doing good وانتي الضحية متاع تفكيرك. ما تصورش كان باش توصل تنجم تبيع موزيكا، يعني في l'étape اللي فيها انا مانيش معروف مليح. Think too much about yourself، شخلك ناسي غيرك. مانيش نرى في ال carrière نتاعي الرؤية. مشاكل تعرضت لهم في الموسيقى التسجيل، حتى à part ال matériel غالي، معناتها باش تشتري matériel وباش تعمل حاجة وحدك غالية على الاخر، التسجيل غالي، ما تلقاش وين تسجل. برشا حاجات في تونس لازمهم يتبدلوا في الموسيقى باش تحسن عقلية، الاكثرية عقلية نشوفها. The Mic قريبا على تلفزة TV.